كنتواجدو في واحد l'appartement. حنا دخلنا دابا كنلقاو البيت الاول، ها هو، فهمتي؟ ها هو البيت، ها هو البيت كبير، فهمتي؟ كاين des balcons، جوج البالكونات، داكشي رائع، زوين. Appartement فيها 124 متر، l'appartement فيها 124 متر. هادي la chambre الثانية، la chambre الثانية. هذا الصالون، هذا الصالون ها هو، فهمتي؟ الصالون كلشي كيطلع للشارع، فهمتي؟ هذا فيها بيت اخر، ها هو راه كبير حتى هو، ها هو غير ما كاينش الضو. وحمام الاول، ها هو الحمام الاول ديال la salle de bain الاولى. هذيك la salle de bain الثانيه ها هي، كيسدي البيت الثاني. هنا كاين هاد lavabo pour les invités ولا les سميتو. كاين الضو، ها هو دا الدوش فيه سميتو ديالو. هنا كنخرجو كندوزو هنا عاوتاني كاين petit hall. هذا هو ال hall، هذا صالون، ها هو. وهنا كنمشيو تاني كنلقاو la cuisine، ها هي la cuisine، cuisine كبيرة فيها les placards، فيها كلشي، وعاوتاني مقبلة كيدخل ليها الشمس، يعني داكشي رائع تبارك الله. Appartement زوينة.